يا صباح الخير. النهاردة بقى هنعمل حاجة من أحلى وأجمل الحلويات بجد اللي انتوا ممكن تجربوها. بس يعني أقدر أقول عليها إن هي قنبلة من السعرات فيعني لو أي حد بيعمل دايت أنصحه إنه يبعد عن الوصفة دي خالص، لأن فيها حاجات كتير جدا. يعني فيها كنافة بالسمنة وفيها شوكولاتة وفيها كريمة، ففيها حاجات كتير جدا دسمة، بس هي بصراحة طعمها في حتة تاني خالص، بجد جميلة جدا. يعني لو أي حد بيحب الحلويات الدسمة يبقى لازم يجرب. يلا بينا على طول نبدأ في الفيديو، بس أهم حاجة لو عجبكم فيديو النهاردة متنسوش تحطوا له لايك. أول حاجة هبدأ بيها إن احنا دايما بنحضر الصينية في الأول، عشان لما نحضر خليط الكيكة يكون الصينية جاهزة معانا. دهنتها في الأول كده بمعلقة صغيرة من الزيت علشان بس تساعد إن ورقة الزبدة تلزق. وبعد كده بقى هنضيف المكونات الجافة، هنبتدي نحضرها. معايا كوبايتين من الدقيق، ضفت عليهم رشة بسيطة من الملح وباكو كبير من البيكنج باودر. وبعد كده بنفس الكوباية ضفت كمان كوباية من الكاكاو الخام. طبعا أهم حاجة لازم ننخل الكاكاو كويس جدا، عشان بيبقى أوقات كتير بيكون فيه زي كتل كده، فنحاول إن احنا ننخله في الأول. وبعد كده بقى هنبتدي نحضر المواد السايلة. معايا 4 بيضات لازم يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، وبعدين زودت عليهم معلقة كده صغيرة من الفانيليا، وزودت كمان 1.5 كوباية من السكر. نضرب بقى كويس السكر مع البيض لغاية ما تبصوا تلاقي ان الخليط ابتدى يعني لونه يتحول معاكوا، هيبتدي من اللون الاصفر الغامق للون الاصفر الفاتح اللي انتوا شايفينه. وبعد كده زودت على الخليط كوباية مليانة من الزيت. يفضل طبعا يكون زيت بدون ريحة او بدون طعم، علشان يديكوا طعم حلو للكيكة، ما يغيرش معاكوا طعم الكيكة. وبعد كده هبتدي بقى انزل بالمواد الجافة شوية بشوية. واحنا شغالين كده لو في اي حاجة في الجنب نحاول ان احنا ننزلها. وبعد كده هنرجع تاني نشغل المضرب. يعني هنا نخلي بالنا ان احنا واحنا شغالين طبعا كمية يعني المواد الجافة يعني وزنها اتقل من المواد السائلة. فبعد كده هنبتدي بقى ان احنا نركن المضرب الكهربائي كده على جنب، وهنبتدي بقى نشتغل بالمضرب اليدوي، عشان طبعا المواد الجافة تقلت على المضرب. نخلي بالنا بس عشان المضرب ما يتحرقش معاكم. وبعد كده بقى هنبتدي نقلب عادي بالفروستة أو اللي هي المضرب اليدوي. الخليط طبعا تقل معانا، مفيش خليط كيكة بيكون بالشكل دوت. هنضيف بقى عليه الحاجة اللي هتنقل معاكم بجد طعم الكيكة لمكان تاني خالص، كيف كوباية من القهوة، اللي هي القهوة سريعة الذوبان، أو ممكن كوباية من النسكافيه. يعني نحاول كده ننزل بيها يعني لو مغلية معاكم طبعا هيكون أفضل، هيدي طراوة حلوة جدا للكيكة. هنقلب بقى كده، وبعد كده ناخد الخليط هنصبه في الصينية، ونكون طبعا مشغلين الفرن قبليها على درجة حرارة 180. هي أخدت معايا في الفرن 50 دقيقة. قبل بس ما ندخلها الفرن هنجيب كده خلة أسنان، وهنفضل رايحين جايين كده في الصينية، علشان إن الخطوة دي بتخلي إن لو في أي فقاعات كده في الخليط نحاول إن احنا نتخلص منها. واهم حاجة بعد 45 دقيقة من دخول الكيكة الفرن حاولوا بقى انتوا اختبروها بخلة اسنان، لو طلعت معاكم دي مفيهاش اي عجين يبقى هي كده خلاص استوت. هنا بقى هنبتدي نقطع معانا الكنافة. هنا الكنافة انا دخلتها الفريزر قبل ما اقطعها، عشان الخطوة دي بتساعد ان الكنافة يعني تتكسر معاكم بكل سهولة. او ممكن كمان تحطوها في الكبة لغاية ما تتحن معاكم. لكن لو انتوا جمدتوها يعني هتلاقوها ان هي بتتفرفت كده معاكم وبتتقطع معاكم بكل سهولة. هاخدها بقى كده اهوت واحطها في صينية، وهنزود بقى معلقتين كبار كده حلوين من السمنة البلدي عشان هدخلها الفرن عشان تتحمص. او ممكن الخطوة دي كمان ممكن تعملوها في طاسة على البوتاجاز، مفيش مشكلة. بس اهم حاجة يعني نبقى متابعينها علشان ما تتلسعش معاكم وتتحرق. لازم الكنافة تكون واخدة اللون الحلو الدهبي ده، يعني تخلي بالكم علشان بس ما تتحرقش معاكم وبوظ معاكم الوصفة كلها. هاخدها بقى احطها في بولة، وبعد كده بقى هنبتدي نضيف عليها صوص البيستاشيو او صوص البيستاكيو او كريمة الفستق. انا كنت عملتها معاكم قبل كده في فيديو على القناة. ممكن اسيب لكم رابط الفيديو تحت الفيديو في صندوق الوصف لو حابين ان انتوا تعملوها في البيت. طبعا هتوفر عليكم كتير، فهسيب لكم رابط الفيديو تحت الفيديو. هاخد بقى هنا البرطمان دوت كان وزنه 200 جرام.
انتوا بقى ممكن تحطوا الكمية اللي تناسبكم من صوص البيستاشيو حسب ما انتوا عايزين يعني. بس كان 200 جرام كانوا كويسين جدا لكمية الكنافة دي، كانوا 450 جرام من الكنافة. هنا بقى الكيكة خلاص كانت بردت نهائي، اهم حاجة تسيبوها لغاية ما تبرد عشان تقدروا ان انتوا تتحكموا فيها وتقدروا ان انتوا تقطعوها ما تتفرفتش معاكم وما تتكسرش معاكم. انا دايما بحب يعني اشيل الوش دايما كده ان هو بيكون يعني ناشف شوية، ف ده افضل يعني. وبعد كده هنبتدي بقى نقطعها نصين. هنا انا اخدت جزء من الكيكة بعد ما قطعتها وقسمتها لنصين، انا محتاجة بس يعني نص واحد بس، والنص التاني هعمل بيه كاسات كده صغيرة. وبعد كده بقى ضفت عليها الكنافة، كمية الكنافة بقى تقدروا تتحكموا فيها براحتكم. انا اخدت يعني تقريبا نص كمية الكنافة اللي كانت معايا، علشان بعد كده هعمل بيها كاسات صغيرة كده، يعني لو عندكم اي اطفال ممكن تعملوا لهم كاسات صغيرة. وبعد كده بقى هنا معايا 3 جرام من الجيلاتينا نقعتهم في ربع كوباية من المية، وابتدي بقى نحضر الكريمة. الباكو ده اللي انا استخدمته من الكريمة ده 150 جرام، ودايما نشوف على العبوة مكتوب قد ايه كمية الحليب. كان مكتوب على الباكو اللي انا استخدمته مكتوب 450 جرام من الحليب، بس هي تقريبا ما اخدتش معايا كل الكمية، هي اخدت معايا تقريبا اقل من 400 جرام كمان. فتقدر طبعا تتحكموا في سمك الكريمة، فما تنزلوش بالحليب مرة واحدة، يعني انزلوا بيه شوية شوية لغاية ما تبصوا لان هي يعني اتكونت معاكم كريمة كده. وترفعوها كده بالمضرب بص تلاقيها عاملة زي المنقار معاكم، وهي كده بتكون خلاص الكريمة مش محتاجة حليب تاني. وبعد كده زودت عليهم بقى 3 معالق كبار كده حلوين من كريمة البيستاكيو. وهنا بقى معايا جيلاتينا دخلتها الميكرويف بس كام ثانية لغاية ما ساحت. اخدت الجيلاتينا وبعد كده صبيتها فوق الكريمة، حتى لو الجيلاتينا يعني دافية معاكوا او سخنة مفيش مشكلة، تصبوها على طول فوق الكريمة. هي الكريمة اوريدي يعني لما تخش التلاجة هترجع تتماسك تاني. وبعد كده بقى اخدت الكريمة صبيتها على طبقة الكنافة، وهنبتدي بقى ان احنا نسويها كده وندخلها التلاجة. لازم طبعا تدخل التلاجة ساعتين 3 لغاية ما تبقى متماسكة عشان نقدر نضيف عليها الشوكولاتة. هنا بقى انا هستخدم النوتيلا. لو لقيتوا ان النوتيلا متماسكه معاكم كده واخده درجه حراره المطبخ عندكم، يعني لو درجه حراره المطبخ عندكم ساقعه فممكن تسيحوها، تاخدوا كده كام معلقه تسيحوهم كده على النار، يا تحطوهم في طاسه وبتسيحوهم كده تدفوهم عشان تقدروا بس توزعوهم، او ممكن تعملوا زي ما انا عملت دخلت البرطمان كده في الميكرويف لو يستحمل معاكم درجه الحراره، واول ما تسيح انا ضفتها على طول على الوش. وبعد كده بقى زينتها كده، كان عندي شوكولاته بيضه زينتها على الوش، وخدت كمان من صوص البيستاكيو وضفت كده، يعني عملت كده زي خدود كده عشوائيه. ونبتدي بقى نسلكها كده بالسكينه بالراحه خالص. شايفين بقى شكلها عامل ازاي؟ بجد حلوه جدا خطيره بجد، طعمها في منتهى الجمال، هي عجبتنا كلنا بصراحه، بس هي يعني اقدر اقول عليها ان هي فعلا دسمه. بس ما فيش مشكلة لو احنا جربناها حتى لو مرة واحدة، هي بجد يعني تستحق التجربة، يعني طعمها بجد خطير. فيها بقى نوتيلا وفيها كريمة وفيها كنافة وفيها طبقة من الكيكة، هي بجد خطيرة، الميكس كده كله على بعضه بجد في منتهى الجمال. لازم بجد تجربوها. وبس كده كده وصلنا نهاية فيديو النهاردة، اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ولو عجبكم بقى فيديو النهاردة تحطوا له لايك، كمان تشتركوا على صفحتي على الفيسبوك بنفس اسم قناتي على اليوتيوب. وبألف هنا على كل هجرب وصفة النهاردة، واشوفكم على خير وباي باي.